Claudia Vida est l'ambassadeur de l'Union européenne auprès du Royaume du Maroc. Je suis ici depuis 1 an et demi presque, le temps passe vite. Donc aujourd'hui c'est un moment très important pour nous, c'est un programme pour Women in Business. Donc ça c'est quelque chose que nous appuyons à travers d'autres programmes, mais ça c'est un programme particulièrement important parce que c'est une coopération avec la Banque européenne de reconstruction et de développement qui appartient à la grande famille européenne et des banques ici marocaines pour fournir des instruments qui sont particulièrement faits et préparés pour les femmes. Il y a un énorme potentiel des femmes qui sont prêtes, qui s'engagent, qui sont des bons entrepreneurs, qui n'ont pas accès aux moyens. Parfois c'est difficile d'avoir des garanties, parfois c'est difficile d'avoir l'encadrement, l'expérience ou une opinion de l'extérieur professionnelle pour les expliquer quelles sont les démarches pour les mieux organiser. Donc le programme que nous avons lancé aujourd'hui dans cette région ici, ça répond à ce besoin-là. Et donc je suis convaincue que ça va donner une grande pousse d'énergie à beaucoup de femmes qui sont prêtes à démarrer. On a vu aujourd'hui la présence ici, c'était énorme, une volonté de travailler et un grand potentiel. رشيد العمراني مسير ومدير برنامج دعم المقاولات الصغيرة والمتوسطة في البنك الأوروبي لإعادة الإعمار والتنمية. كنشتغلوا في المغرب منذ سنة 2012 عن طريق تمويل المشاريع وكذلك البنية التحتية وخاصة الشركات الصغيرة والمتوسطة، واللي كنشتغلوا عليه أكثر بشكل مقرب ودائم ويومي هو دعم القدرات التنافسية ديال الشركات في جميع المجالات. إذا خصهم خبرة من أجل التصدير نشتغلوا معاهم، إذا خصهم خبرة من أجل تحسين الجودة ديال المنتوج ديالهم نشتغلوا معاهم، إذا بغاو التحسين ديال التسويق الماركتينغ والإشهار ديالهم نشتغلوا معاهم، التنمية ديال التسيير المالي لا جيستيون فينونسيير نشتغلوا معاهم، لورغانيزاسيون التنظيم ديال الشركة والقوانين ديالها وكيفاش تنظم كنشتغلوا في هذا الإطار وكندعموا إلى حدود 70% عن طريق هبات اللي كيمولها الاتحاد الأوروبي هذه البرامج. يعني الشركة كتخلص الباقي 30% وحنا كنتحملوا 70% إلى 80% للسيدات. السيدات كنعطيو 10 إلى 15% إضافة على المقاولات اللي كيمتلكها الرجال. فيما يخص البرنامج ديال اليوم اللي هو الأساس ديال اللقاء ديال اليوم، هذا البرنامج جديد اللي كان في 17 دولة حاليا، والمغرب هو الدولة رقم 18 الدولة الأخيرة اللي انضمت ليه، هو دعم القدرات ديال السيدات في الأعمال وكذلك السيدات المسيرات. ولو أن بعض الشركات رأس مال ديالها كلها عن طريق الرجال، إذا كانوا سيدات اللي عندهم إلمام بالمقاولات وعندهم مصدر ديال التسيير وعندهم واحد الثقة من طرف الشركاء الرجال، مستعدين ندعموهم بالتمويل. وصلنا شراكة مع البنك المغربي للتجارة الخارجية BMCE والبنك المغربي للتجارة والصناعة البيمسي 35 مليون دورو 35 مليون ديال الأورو تقريبا 400 مليون ديال الدرهم من أجل التمويل، من أجل إعطاء ضمانات للسيدات اللي عندهم مشاريع طيبة ولكن ما عندهمش ديك الضمانات الكلاسيكية. ولكن الأهم هادشي كلش حطينا برنامج كامل ومتكامل فيما يخص الدعم، فيه التكوين لا فورماسيون، فيه التشبيك كنلاقيهم الناس اللي عندهم علاقه بالاعمال كيفاش يسهلوا العلاقه ديالهم معاهم، فيهم ما يسمى مينتورين، يعني كنجيبوا اشخاص اللي عندهم مقاولات ربما 20 30 40 سنه كنقول الله يخليك دعم ديك السيده كيفاش ما درناش اخطاء، كيفاش تستغل الطلبات العموميه، كيفاش تشتغل في ميدان التصدير، كيفاش تسير المقاوله ديالها، كيفاش اذا ما عندهاش اضرابات ما تتلفش، كيفاش تسيرها في جميع الاجراءات والنصائح كيعطيو هاد لي مينتور الحاضنين بالعربيه. وعندنا كذلك ما يسمى بعمليات ديال كوتشين هي واحد الخبراء اللي كيجيو كيحاولوا يشتغلوا لسنه ونص الى سنتين مع الشركه باش يحطوا واحد البرنامج اللي هي باغيه ديرو. نعطي برنامج بسيط، اقتراح بسيط او مثال بسيط. مثلا واحد الشركه كدير تصدير المنتوجات المحليه ولو في التعاونيات وبغات دير واحد الموقع اي كوميرس كيفاش تبيع عن طريق الانترنت. بعض الزبناء اللي كاينين في جميع الدول ديال العالم قال لي الخبير دير موقع ديال الاي كوميرس، ولكن ما عرفاش باش تبدا. كنجيبوا واحد الخبير متخصص اللي كيشتغل معها، هو اللي كيناقش معها مع من تعاملوا، هو اللي كيختار ليها الخبير، هو اللي كيحط لها برنامج العمل، هو اللي كيقول لها شنو خصك تحطي في الموقع ديالك، ها كيفاش دير المنتوجات ديالك باش. وهذا الزبناء الاجانب شنو كيبغيو من ناحيه المعلومات، ربما الجوده، ربما طمنوا من ناحيه ديال المكونات الغذائيه، وربما اذا هادشي كلش كنديروه من اجل سيدات الاعمال وكنتحملوه 100%. يعني السيدات الاعمال ما يمولوا حتى شي سنتيم، عندنا الخبره والتكوين كله دعم من طرف الاتحاد الاوروبي في المغرب. شكرا. مرحبا.